شفتك هنا راكي تلمي في الخضرة الارض وراكي ترفدي فيها تدسي فيها. قولي لي غير الخضرة وين راكي تديها؟ هذا مكان. ناكلوها. تديها للدار. السلام عليكم، كي راكي دايرة امه؟ لاباس. لاباس، صحتك بخير، امورك بخير. باغي غير نسقسيك. لاباس. شفتك هنا راكي تلمي في الخضرة من الارض وراكي ترفدي فيها تدسي فيها. قولي لي غير الخضرة وين راكي تديها؟ هذا مكان. ناكلوها. تديها للدار. اه. بصح غير 5 تاع الصباح ولا راهي 6، راكي عادي في البرد تلمي عادي؟ الحمد لله. بصح؟ اه، الحمد لله. والله يبارك. هذا شا لميتي اليوم؟ ها؟ هذا شا لميتي اليوم؟ وهذا نلم. صح، شوفي انا شفتك ترفدي وكاع، انا قلت غادي نكرم ماما اليوم ça y est. لا يفرحك. ça y est ما انا غادي نعطي لما غير زوج اسئلة ça y est، تجاوبيني على كل سؤال نعطيك cadeau ça y est. صلاة الظهر شحال فيها من ركعة؟ صلاة الظهر شحال فيها من ركعة؟ 4. 4 sûr؟ اي هاك الامانة الاولى ça y est. انا نصلي ونختم كل شهر. الله يبارك، ما شاء الله. أنا كل نزيدك شهر. cadeau واحد اخر. انا كل شهر. نزيدك cadeau واحد اخر. زيد. ça y est، صلاة الظهر العصر شحال فيها من ركعة؟ 4. اي هاكي هذا cadeau الزاوج. 4. ça y est. ديالنا الدين اللي قامنا. احنا غير باش تفهمي بلي انا ما عطيتكش، شاركتي معايا في مسابقة وربحتي، هادو ربحتيهم انت. الله يفرحك. ça y est. ولدي. بارك الله فيك. سلام. والله يخليك اما. أما. والله يعطيك الخير و ça fait plaisir من نشوف وحده. تشبه له بنت ولد بنتي. ça fait plaisir من نشوف وحده كيما الوالدة هكا وما ديرش حاجة تخدم رب تغضب ربي وتخدم بالحلال. والله يعطيك الخير اما ça y est. وانا عندي طلب صغير، الله يعطيكم الخير ويجازيكم. هذا الانستغرام تاعي وهذا اليوتيوب. ادخل للانستغرام اكتب رضوان كما راهي مكتوبة، و même في اليوتيوب دير فيهم abonner هنا و abonner هنا، وكل فيديو تشوفه خلي j'aime، خلي commentaire و partager la vidéo. علاش؟ لانه كل ما نبارطاجو حاجة تاع خير كل مرة نزيدو نافونسو للخير، وبهذا بحد ذاته دعم معنوي للمبادرات اللي رانا نديرهم. الله يعطيكم الخير، ربي يسكركم من الجنة بدون حساب وبدون سابق عذاب. في امان الله. وين تسكني بلاصة؟ وين تسكني بلاصة؟ انا على البيضة. شوفي غادي نزيد نهضر معاهم هنايا، غادي نقول لهم يزيدوا يتهلاو فيك. ان شاء الله. ça y est. لا يفرحك. الله يعطيك الخير اما. آمين. وتهلي لي في روحك. لا ça y est. يسلمك طول واللي فيها عمرك. الخير ربي يجيبها. آمين. ça y est. والله يفرج على شادين في الله. والله يفرج على ميمتي. امين. ça y est. امين. هيا في الامان وتهلي انا لي في عندي روحك. ولد مريض. فاش مريض؟ قولي لي. حبسوا له كلاوي. واه. وخوه عطاه كلوه. واه. وني خايفة عليه مسكين. واه، شا خاصة دروك؟ ما خاصة والو، الحمد لله راه. احنا فاش نجمو نعاونو؟ الحمد لله. ça y est. الكلوه اللي كان يحوس عليها عطاها خوه، الحمد لله، ويبغوا كاع الناس وكاع الناس يبغوا. وروماركيت حاجة ما عندكش، والله يبارك قدك قد حالك، ومن سقسيتك دروك على الولد قلتي لي الحمد لله. الحمد ما لله، طمحتي ربي في حتى يعينك. حاجة و ça fait plaisir، باين بلي تطمعي غير في ربي. الحمد بارك لله. الله فيكم ميمتي، يسلمك وتهلي لي طول في عمرك. روحك ça y est. يسلمك طول والله عمرك. يعطيك الخير. الله يفرحك ça y est. ولدي. وباذن الله غادي اللي هاد الجماعة اللي راهم انا غادي يفرحوك. ان شاء الله. ça y est. ان شاء الله ولدي. هيا تهلي لي في روحكم ميمتي. يسلمك. السلام عليكم. تهلا في روحك. اللهم تاني. امين. المهم راكم.